فرج. خير مرت عمي، شوفي شو صار الغدا؟ ولك عين تسأل عن الغدا كمان؟ بيه عليك، ما بتستحي على حالك. لك خير يا جماعة، شوفي شو صار؟ اعمل حالك ما بتعرف، لك يخرب بيتك، شو عمل لك جميل حتى تخرب له بيته؟ هذا انت يخرب بيتك. لك جميل، لك جميل، لك جميل، معناتها صدقوا تبع الامثال وقت قالوا انه الظلم تبع القربة اشد من النفاضة والحسام والسيف والترس. بعده هيك تي عليك. لك شبكن يا جماعة، شبكن عم تفتفوا وتبزقوا؟ صدقوني مو أنا. مو أنت؟ مو أنا. صحيح مثل ما بيقولوا بالمثل، يلي استحوا ماتوا. لا أنت جوزي ولا أنا مرتك. لك كوثر شبك، شو صار لك؟ اللي بخون الخبز والملح ما ممكن يكون جوزي، طلقني. والله طلقني؟ ما بطلقك، وفي شرش من شروشي عم ينبض. شو صار لك أنت؟ شو صار لك؟ وينك العصمة بإيدي ما بطلقك؟ يا جماعة بعدين شو صار لكم؟ لك شو صار لكم؟ صدقوني مو أنا، ليش لحتى ساوي أنا هالشغلة؟ حتى يحطوا لي جميل بالحبس ويخلع لك الجو. لك اتقي ربك، حرام عليك، إن بعض الظن إثم. لكن ليش ما كنت تقبل تروح معهم على الزبداني؟ وليش جماعة المخدرات أخذوا الأطرميز اللي أنت جبته من ألمانيا؟ وليش قلت لي ما بتصدق يوم الجمعة يجي حتى ترتاح من وش أمي؟ وليش كنت مستعجل حتى تطلع من البيت؟ قلت لك كنت وعده لرفيقي. موعده؟ طالما موعده ليش ما لقيناه؟ شو بيعرفني؟ شوفي السيارة راحت. شو راحت السيارة؟ قسط السيارة 100,000 ليرة، بحصر. لك دور عليهم منيح. لك شو دور؟ ما خليت قرني، قلبت الأوضة فوقاني تحتاني. الصيغة تبعي راحت مرت عمي، وصيغتي ماما مو بيان غير فردتها الحلا. لك لا في باب مكسور ولا في قفل مخلوع ولا في سكر مفتوح، كيف طاروا المصاري؟ بعدين نحن ما طلعنا من البيت امبارح. اخر شيء بحير يا جماعة. ولي العمى مثل السحر، 10,000 ورقة طاروا من الدرج، 25,000 ورقة كانوا معي مو مبينين. لك أنا 25 ليرة ملزقة تحت الطاولة. 25 ليرة شو بيساووا هدول؟ عم اقول لك 100,000 ليرة قسط السيارة. لك يا أخي أنتم معكم ملايين، أما أنا ما معي غيرها، صفينا مثل صبي الحمام، إيد من ورا وإيد من قدام. ولي ولي ما حطيلي الخزانة اخذين صيغتي ومجوهراتي، ولي انتكبت خبر الشرطة. معناتها انسرقنا. احتمال. أبوك يا الحرامية سرقوني 25 ليرة. قوات الشرطة سرقوني يا سيدي، تفضلوا سيدي، تفضلوا تفضلوا. طيب ما كان معهم حدا، يعني المختار، حدا تاني هيك ولا هيك؟ منين بدنا نجيب لك مختار سيدي؟ لك لا تغشمي حالك، لك ام جميل كل حارة وإلها مختار، وبعدين كان لازم يكون موجود معهم لو صار تفتيش. ما كان في حدا سيدي. بس كان لازم يمروا لعندي على المخفر ويجيبوا شرطي. طيب ما فرجوك شيء بطاقة مهمة؟ ما فرجوك شيء أبدا؟ ما فرجوني شيء سيدي. وأنت ما فرجوك شيء؟ مبلا أنا فرجوني شيء سيدي. إيه شو فرجوك؟ أنا هذا اللوحة اللي كان واقف برا أبو دقن فرجاني بطاقته. ايه وشو مكتوب عليها؟ ليش أنا شفت شيء؟ يا دوبك هيك مرة من قدام عيوني مثل دبانة الصيف، ما لحقت شوف شيء. ايه بس غلط، كنت لازم تطلع تشوف شو مكتوب فيها، مهمة هوية. لا تعا عاوزتك شوي. شو أمي؟ ولك وينه الأطرميز؟ أمي الأطرميز دورنا بحبشنا ما لقيناه بكل الأوضة. لك وين راح؟ شو بيعرفنا كان جوا بالخزانة. اختفى اختفى. هلا لا تعملوا لي مشكلة من ورا الأطرميز، بس تلاقوه ابعتوا لي إياه على المخفر، خلصوني بقى. انتوا سبقوني على المكتب بعدين بحقق معكم، يلا. فايز يلا. الله يخلصنا من القصة على خير وسلامة. ايه رح تخلص على خير وسلامة. سيدي عمل لك قهوة؟ لا ما بدي شيء، بس لا تروح محل، خليك هون لأني عاوزك، نزل إيدك. ايه ام جميل. نعم سيدي. قولي لي هلا كيف اوصافهم؟ حاضر سيدي. نظارة سوداء لابس، وطقم اسود سوداء، وجرابات سوداء، وصباط سوداء. إيه انا كل هذا الحكي ما بيهمني يا ام جميل، لانه مثل ما هو لابسهم بيشلحون. انت اعطيني اوصافه، يعني شلون مناخيره، عيونه، شكله، أدنيه، لك شفاتيره. حاضر سيدي. سيدي إله شوارب بيوقف عليها النسر سيدي، وله خال هون على خده اليسار من هون. نعم سيدي على خده اليسار. الحقير انا بفرجي لك. بتعرفه انت؟ هو نفسه الجمعة الماضية عملها فيني. ليش سرقك سيدي إلك كمان؟ شو يسرقني؟ ليش انا عندي شيء ينسرق؟ طلع ايد من ورا ايد من قدام. على كل خلونا بالموضوع هلا. قولي لي شو انسرق عندك لحتى سجله. حاضر سيدي. خاتم الماس حقه 50,000 ليرة وعقد لولو. هذا الأحمر؟ لا العنابي. ما بعطيه الجمعة الماضية. انت اساسا مين اللي قال لك تحكي؟ مين نادى لك؟ مين قال لك تيجي لهون؟ انا اللي قلت له. بعدين يا ام جميل، يا ام جميل، بس عدي للي سرقوا، ما ضروري تطلعي الماضي والمستمضي من الجماعة. خاتم الماس واسوارتين ذهب راس حيه اللي تلدعك، وسبع سحبات سحبات سيدي. ما حتقعد عايل انت؟ والله توبة. هذا قلت لك ابو رباح، خير شو في؟ هذا المتهم اعترف انه سرق هذا البيت. هذا هو اللي بيوقف النسر على شواربه سيدي. انا فرجيك كيف بيوقف نسر. يا اخي يا اخي منيح. ومركب شوارب لزق ابوك يا الشوارب العيله. رجع لي ولا ال 25 ورقة تبعي، ورجع لي للمدام الدولارات تبعها.